أيها الإخوة المشاهدون، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. صباح الخير إن كان وقتكم الآن صباحا، أو مساء الخير إن كان وقتكم الآن مساء. أمامكم شجرة الجوافة، وهذه ثمارها. تعرضت في خلال الأسبوع الماضي لنزلة برد حادة، وما زلت أعاني منها حتى هذه اللحظات. وكانت هناك كحة مصاحبة شديدة لهذه النزلة، وجربت تقريبا أغلب الأدوية لكن لم تفدني بشيء. فأخذت وريقات من شجرة الجوافة التي أمامكم في الصورة الآن، ووضعتها في إبريق وسكبت عليها الماء الحار وشربتها، ولله الحمد تحسنت من أول الجرعات. لذلك أنا أقول الدواء الشافي من خلال التجربة، الدواء الشافي للكحة وأمراض الصدر في حال تعرض الإنسان للإنفلونزا أو صدمات البرد، فإن علاجه بإذن الله تعالى في أوراق الجوافة. أحد إخواني قال أنه تعرض لمشكلة البرد، والكحة أيضا كانت مصاحبة له بشكل مستمر. جرب أنواع الأدوية لم تفده، فلجأ إلى وصفة عصير البصل مع العسل، ومن خلال مرتين استفاد منهما. لكن الحقيقة أنا جربت البصل مع العسل فلم أستفد مثل فائدتي من أوراق الجوافة. هذه شجرة الجوافة ما شاء الله لا قوة إلا بالله، وهذه ثمارها أو بداية ثمارها. خذ من هذه الأوراق، ضعها في ماء حار ساخن، تخلص في أسرع وقت من الكحة وما يصاحبهما. أنا ما زلت حتى هذه اللحظة، أنا اليوم استخدمت أوراق الجوافة وأشعر بتحسن من أول وهلة، فلله الحمد والمنة. فائدة أحببت أن أصفها لكم وأن تعرفوها وتستفيدوا منها، والله الموفق. أسأل الله عز وجل أن يجنبنا وإياكم من كل مكروه. دمتم سالمين. إن أعجبكم الفيديو سجلوا الإعجاب والاشتراك والمشاركة. دمتم في حفظ الله ورعايته، وصلى الله على محمد عدد ما ذكره الذاكرون وعدد ما غفل عن ذكره الغافلون.